اللي حصل في فرح ويجز قلب السوشيال ميديا، مش بس عشان ويجز اتجوز، لكن علشان الطريقة، الغموض والسرية اللي خلت الناس كلها تسأل مين هي العروسة، وليه الفرح كان مختلف تماما، وازاي ويجز اللي دايما ترند يختار الهدوء، وازاي يخبي تفاصيل اهم يوم في حياته. يلا بينا نبدأ الفيديو. انا عارفة ان في ناس كتير هتقولي احنا مالنا ويجز يتجوز ولا ما يتجوزش، هو ولا غيره. بصوا يا جماعة، الفنانين سواء كانوا مطربين او ممثلين اكيد لهم جمهور، والجمهور دايما عنده فضول، دايما عايز يعرف كل كبيرة وصغيرة عن الفنان اللي بيحبه. ده كان توضيح بسيط بس للسؤال اللي ممكن تسألوه. يا مساء الأنوار، نورتوني وشرفتوني في قناتي. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الخلق سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بس ما تنسوش اللايك بتاعكم الجميل اللي بيرفع الفيديو، ولو لسه ما اشتركتوش تنزلوا بسرعة وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتدوسوا على علامة الكل علشان يوصل لكم كل الفيديوهات. ويجز نجم الراب المصري فاجئ جمهوره بإعلان زواجه على طريقته الخاصة على مواقع التواصل الاجتماعي، وقرر المرة دي يكسر كل التوقعات حتى في فرحه. ازاي يعني زفاف تم في سرية تامة، حضور محدود جدا من المقربين، لا بقى في لايفات ولا استعراض ولا دوشة، مجرد لقطات بسيطة بس اتسربت على السوشيال ميديا. ناس كتيرة قالت انه اتجوز من الوسط الفني، لان من فترة واجه الفنان ويجز اشاعات على وجود علاقة عاطفية بينه وبين الفنانة الشابة هدى المفتي، خصوصا لما اشتركوا سوا في مسلسل بيمبو سنة 2021، وارتبط اسم هدى المفتي وويجز بقصة حب تحدث عنها رواد التواصل الاجتماعي بشكل مبالغ فيه. ولما الشائعات زادت قوي اضطر مدير اعماله انه يعلق في تصريحات صحفية ويقول انتوا ليه بتشغلوا نفسكم بيه، دي حياته الشخصية. وخرج ويجز نفسه وحسم الامر واكد ان هدى المفتي اخته. ولكن كلنا امبارح الجمعة اتفاجئنا ان ويجز نشر صورة من حفل زفافه على حسابه انستجرام، واكتفى بتعليق الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وظهر ويجز مرتدي بدلة الزواج واخفى هوية العروسة اللي ظهر جزء صغير منها على طرف الصورة، وهو كان قاصد كده انها ما تظهرش في الكادر خالص. طب ايه يا فنان، خايف عليها من العين ولا ايه؟ وهنا الجمهور فضل في حيرة، مين هي العروسة وليه مفيش صورة واضحة ليها، وليه محدش من صحابه اتكلم، وايه الغموض ده؟ في جزء منهم قال ان ويجز لعبها صح وحول فرحه لترند نار من غير ولا مجهود، وجزء تاني قال هو ده ذكاء ولا خوف، ولا هو قرر يقول لجمهوره ان حياتي الخاصة خط احمر. واللي عايزة اقوله انا شخصيا ان ويجز اثبت ان مش كل ترند لازم يكون واو او مفرقع، احيانا الغموض هو اللي بيكسر الدنيا. ويجز اتجوز ودخل القفص الذهبي، وبقول له الف مبروك، بس كسب احترام الناس اكتر ما كسب لايكات. وبرضه هيفضل السؤال هنا، هل الغموض ده بداية مرحلة جديدة في حياة ويجز ولا بيجهز لترند اكبر؟ وخلاص خلاويص، خلص الترند بتاعنا النهاردة. يلا بينا على فزورة الفيديو. والفزورة بتقول من هو الشخص الذي قتل ربع سكان العالم؟ يلا بسرعة انزلوا جاوبوا في الكومنتات، وما تنسوش اللايك بتاعكم، الاشتراك في القناة، واللي لسه ما اشتركش ينزل يشترك بسرعة ويفعل زر الجرس علشان يوصل لكل الفيديوهات. باي باي.